السلام عليكم خاوتي ومرحبا بكم في قناتكم Order Flow DZ. اليوم خاوتي رانا le 16 juillet، راهي 6 تاع الصباح US وراهي 11 في الجزائر. واش عندنا اليوم؟ عندنا كاين news هذو، عندنا ال PPI core وال PPI month month. اهم حاجة نعسوها عند 8:30، 8:30 US، تسمى ساعة قبل ما تحل ال regular trading hour، ال cash session. نجيو نشوفو البارح واش صرا، شوفوها مليح. نروحو لل daily. عندنا ال range هذا اللي كنا فيه، اللي ما زلنا فيه حاليا بعد، وهذا la journée تاع البارح. كيما راك تشوفوا داروا tentative يخرجوا من ال range، كانت فاشلة، لقاو les sellers هنا نهار كامل ما يبيعوا. عندنا رجعنا لوسط ال range في انتظار الخبر. اذا الخبر positif peut-être نعاودو نتستيو les highs هذا باش نبريكيو ونخرجو. Bad news ولا ال news ال marché ال market ما عجبهاش ال news. شوف ال body range هنا، ال news كانت négative بزاف. عندنا ال range اللي كان قبلو هذا كاش ما يطيروا لي لو هذا، وكيما هذاك تشوفوا ال VWAP تاع العام هاي من جونفي، هاي ال value وين راحت لتحت، تسمى رانا برا ال value، ما مازلنا bullish. En cas news très bad، ما نعرف اليوم ولا نشوفو هنا، ممكن غدوة ريتيستيو ال value تاع العام، يكون pullback، pullback مليحة، بصح ديما رانا bullish، غير اذا درنا acceptance ال value الكبيرة تاع العام فم نوليو ماشي bearish في rotation ال value. فاصيو علينا. المهم اللي يهمنا هو اليوم. اليوم حنا واش نعسو ال range هذا. Good news راح نشوفو الفوق، bad news نشوفو les lows تاع ال range، est-ce que نلقاو les buyers لي بروتيجيو لهنا ال marché اللي دارو ال breakout هذا، نلقاوهم لهنا يسيبورتيو باش يرجعوها، نبقاو في ال range هذا في ال value هذه. ما كان ما لقيناهمش لهنا نزوروهم لهنا. نروحو لل chart نزيدو نوضح اكثر. عندنا خاوتي هاو la session تاع البارح، الارتياش هذه من 9:30 ل4. واش درنا؟ كريينا ال market، كريات لنا la value هذه كيما تشوفوا هنا. البارح ملي حلت من 9:30 كاين البيع، ونوصلو plus un standard deviation نلقاو les sellers زادو دخلو les buyers، كيف كيف plus un نلقاو les sellers يرجعو ال marché عياو لي. هذا la zone هذه 23100، هذه 101، ال high تاع ال range هذاك تاع قبيل تاع ال daily اللي كنا نشوفو فيه، كيف كيف تاع اخر la session plus un احسن les entrées. كان اللي يستنى لهن plus un ويدخل short، plus un ويدخل شورت، يبقى مع الترند نظيف. الدلتا كيما راكم تشوفوا فيها ولا هنا هنايا نشوفوا هكا، دلتا كانت مرانجة ما كاين والو، حتى وقع نقولو breakout هذا ما قدرتش نجيبها جديد خاطر هذا باش نشوفها لازم نجي ال cursor لهنا، break ال range لهنا، طلع retest لهنا، تدخلو شوية les buyers لهنا، يلقاو les sellers في ال VWAP. كيما كتشوفو الدلتا هبطت مع les sellers نضيف، عاودو طلعوا les buyers plus un بعثوهم. المهم دلتا حتى هي كانت تمشي مع ال chart نظيفة، créer des ranges شوية، تلم شوية. عاودو هنا برك داروا، دخلوا شوية les buyers زايدين، ولا ممكن الجماعة اللي داخلين شورت في النهار لهنا خرجوا les positions تاعهم، تسمى يديروا ال buy يسبايكي كيماك. mais احسن بلايص كانوا في ال plus un short. خرجوا، عاود رجع ال marché فاصل الخلطة هذه. la bourse la fin تاعها هنا واش كان؟ كان 3 قبل ما تقفل ب 10 minutes هبط la bourse، كمل direct sell-off ورجعنا لل prior value كيما راك تشوفوا. راهي له رانجا شوية، عاودو ريتيستاو les highs في الليل، ما قدروش، لقاو rejection، راحو شافوا ال value low، شافوا les lows تاع ال value، راهم في rejection، راهي في rotation عادي. كما رجعت ال value قاعدة دير فيها acceptance، ثاني يجيو news وتبان يبقى يروطان له. ما باليش شحال مازال، عد زوج سوايع. est-ce que نكملو؟ est-ce que منا نكملو نديرو ال retest مع الخبار؟ اذا الخبار good، breakout ونروحو ريتيستيو ال value تاع البارح، ان ال low نتاعها لقينا rejection، نرجعو لقينا acceptance، نتريديو ال value هادي. كانوا الخبار bad، راح نشوفوا les lows. خرجنا من ال value هادي، وين نروحو؟ كاينه ال value هادي شويه مهمه ملي كانت اكتت. نجيو نشوفو ال value هادي قديمة شوي، ما مشد من سمان ولا ملي كانت، وهي كانت كما نقولو un pivot، كلاتش ال marché. ها ملي خرجنا منها اللهن يطلع ال marché يجيها يريتيستيها rejection، يريتيستيها حتى ال VWAP نتاعها rejection، زاد له rejection. كنشوفو لهنا كيف كيف، اما كان support له value هذه كانت مهمة، ملي خرجنا منها قدرنا غير نعاودو نتستيو ال VWAP تاعها برك، وعلى بها راني حاطها ماركيها هي، وهادو مانيش ماركيهم كيما هذا في وسط des values فوق بعضها، overlapping value كيما نقول. كيما تشوفوا لهنا مازالت هنا برك هذه في ال overnight كيفاش النهار. من بعد هذا كانت la bourse لهنا بعد شوية في الليل panique، بصح لقينا les buyers ديما نفسهم، ال support مازال حاضر، بقى نبروتيجيها. نكملو كيف كيف، شوفوا لهن دركا est-ce que رحت support en cas bad news اليوم، les buyers اليوم له يبقاو حاضرين ولا لا؟ ما يشفاو عليها، c'est une zone مهمة. فوق هذاك عندنا ال 22772 هذا وال 22728 هذا single print برك ما عزناش عمرناه. ما imbalance تخيلوها c'est une imbalance لهن مازالت فارغة، قادرة تكون حتى هي ال rejection الأولى تجي منها، هي ماشي sûr. هذه بدكم تشوفوا les values نتاعها، هاو ال high نتاعها 22844 وال low نتاعها 22740، وعندنا ال VWAP نتاعها 22092. المهم كلش على الخبر اليوم. market راهي تستنى في حاجة تحركها، على بالهم اليوم كاين news ولا راهي يتحرك. الساعة هذه في بايرم كاينين هنا، كاينين شوية لهنا، راهم يتريديو la zone هذه، ال value هذه عادي. اللي راح يبدل الموقف هذا هو ال news، bad news. واذا neutral news ممكن نفوتو نهار كامل هنا عادي. المهم ال plan في بالي انا، اذا ال news مناه يخرج من retest تترونتري لهنا وين target ال low تاع ال value تاع البارح، دخل لهنا دار acceptance، شي دار acceptance دار rejection. المهم test، عاود test les lows هادو، بان دخله منيحه VWAP، كمل شاف الفوق عندك حتى لهنا، بقى لهنا مرحبا. المهم اذا good news راح ديما نحوس على ال buy، واذا جا تيستا هذا ديما في احتمال good news، جا لهنا لعب لا وجا دار test لهنا لقى rejection، راح نحوس على ال sell. احسن بلاصه ممكن تحوس عليها ال sell اللي هي يرجع يدير acceptance كيما دار لهنا retest، تدخل شورت للتحت TP، وهذا ثاني TP. غضبان ال market بزاف راه يحوس لتحت برا. و même temps كاينه حاجه ال value تاع ال wick هذا، هي هذه رانا في وسطها كيف كيف، او ال VWAP مع good news كاينه probability نخدمو هذا، نطلعو نوصلو حتى عندنا ال VWAP هذا، وعندنا plus un تاع ال wick. كان تشوفوا له في ال volume ان POC كبير له، لقينا les sellers له rotation. واش عندنا ثاني ممكن حاجة نشوفوها؟ اي عندنا ال VWAP تاع ال monthly، نزيدو نهضرو عليه شوي. واش يقول لنا ها ال value تاع ال month هذا تاع الشهر هذا، هاو ال VWAP كيما راك تشوفو راهو جا قاس ال VWAP طلع. الساعة هذه راهي rejection له، هذه الساعة هذه تاع 4 سوايع. الساعة هذه حنا في ال positif في ال bull. درك 4 سوايع جديدة هذه هاي عندها مازال فيها 3 سوايع 38 دقيقة. إذا good news direct له ال value، هاي ال value تاع ال month هذا. وإذا bad news الريتريسي وهذا les buyers اللي دخلوا لنا يعاودوا يطلقوا كلشي. وين نروحو نفتشو على ال value التحتانية، ال low تاع ال value اللي هو أرواح اللي تشوف دائما 22800. كانت bearish بزاف ال news اليوم، قادرين نهبطو نشوفو ال plus moins deux 22000 و 22700. عندنا ال high تاع ال value تاع ال mois هذا 23057. ال centre تاع ال value ولا ال VWAP ولا ال POC 22937 اللي رانا دركا درنا rejection في 4 سوايع، وال low نتاعو 22000 و 22800 22815. كيف كيف هذه فيها غير الارتياش، غير ال open من 9:30 ل4، ما فيهاش ال overnight les candles تاع ال overnight. ما تبيناش درك والو، ما عندنا حتى gap، ما عندنا ال gap تاع البارح قفلناه. حلت la bourse ملي حلت هي sell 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 حتى نقفلو ال gap. باش ما عندنا لتحت des gaps ولا ما عندنا حتى gap، كاين واحد وقيلا بصح بعيد لتحت. كروا هذا. ماهيش chart ماهيش ملودية ليام بزاف، mais je crois هذا 22 260، هذا بعيد الساعة. اللي يهمنا هو هنا بركا، هاو ال price، last price، رانا في وسط ال value هذه. est-ce que نخرجوا منها لتحت؟ عندي la zone هذه 22 840 ولا 50. المهم عندي la zone هذه تهمني، كيما يقولوا ال POI، point of interest. عندي la zone هذه تهمني، نشوف اش راه يصرا فيها. هام les buyers الكبار ونبلوكاو ال marché لهنا، زادوا لهنا، هنا blocage. اذا جينا لهنا نشوف اش راه يصرى لهنا ولا اذا وصلوا ما لقيناش نفس les buyers هذا وخرجوا، logique تقول rotation لهنا ولا برا. ما يهم، zone تهمني كما قلت لكم عندي هذه دله. واذا كيما قلت لكم good news نخرجوا من value هذه، حب نشوف لهت باش ما يكون trade له. اذا داروا acceptance كاش ما trade له حتى له. زدنا لقينا les sellers هذو لهنا رجعونا، نكون انا مانيش في ال marché normalement. هذا هو خاوتي واش قاعد نشوف. ما عنديش bias ساعد تاني يجيو news، ال news هما اللي راح يبينوا. تسمى 8:30، ساعة قبل ما تحل RTH. يكفي الوقت باش تشوفها بريك رياكتا. تحل RTH تشوف راح ترياكتي news، كيما ال news تاع البارح. كاينه حاجة ممكن ديروها وقت ال news، كاين anchor VWAP، anchored VWAP، تيدي anchored VWAP، anchored VWAP، ما تنطق. المهم تخيلوا ال news نتاعنا كيما البارح، ام news صرا والو. تقدروا ديروا حاجة تزيد تعطيكم دلالة على ال marché واش راه يدير. نحي علينا هاد اني هز anchored VWAP. البارح CPI هاي 8:30، هنا ال CPI فيدا ال marché، bien sûr les algos تشوفو فيهم. كان نجيو نحطو anchored VWAP على 8:30، هاي 8:30. غلطت، ما درتش anchored VWAP، anchored VWAP على 8:30. نبدلوه، عندي template new ماش news. المهم ال VWAP هذا مش مدايرلو plus un moins un، مانيش مدايرلو value. ما يهمني نشوف برك ال market كيفاه رياجت لل news. اسنا نكبر هذه باش تفهموني اكثر. كان نجي نشوفو ومليح دوك نخليهم anchored باش تشوف ال market بعد كي ترجع دير له retest. لا كانت تولهو، شوف وين يطلع، يحب يشوف الفوق، يهبط يهبط، معناتها les participants ماهمش راضيين عن ال news. وين يطلع له يرجعوا يرجعوا. اليوم كان يكونوا good news، نقدر نزيدو كمؤشر حتى تاع ال CPI تاع البارح، نشوف ال market كيف راح ترياجي كي توصل عندنا. نقولوا اليوم ال PPI مليح، تقدر مع ال PPI 8:30 دير anchored VWAP عندها، بعد نشوف ال market bullish ولا bearish معه. بمعنى نقولوا ال marché اليوم bullish، جا دار test لهنا، طلع ال VWAP هذا تاع ال CPI تاع البارح، ما على باليش راه يكون en général لهنا ولا حاجه. نشوف كيف تكون la réaction، تما نزيدو كيف نقولوا نزيد به معلومة زايده. en même temps على بالي بلي ال value تاع البارح لهن، على بالي بلي ال high تاع ال value تاع ال week راهو لهن. نشوف اذا les buyers لهن كي وصل عندهم les buyers زادوا دخلوا بقوة وطلعوا وداروا له ال retest اللي en même temps راح تكون مع ال value تاع البارح، راح تكون عندي قناعة اكثر. بصح نشوفهم كي يوصلوا له بقوة كسروه ولا لا. واذا ما همش راضيين راح تكون ال rejection. ونشوف مع ال VWAP اللي درتو. مثال كان كون درت VWAP، نتخيلو هذه، تخيلوا هذه 8:30. نقولوا هذا هو اليوم ال PPI. Différentes couleurs، ناكل الصفر، فهمت كيف راه يبانو الحوايج. OK، خلينا نغيرو ال rose هذا. نقولوا good news، ال prix réagit لهن. نقولوا هذا قاعد يمشي مثال لهن، داروا retest ال VWAP تاع CPI تاع البارح، لقاو rejection. نقدر نستعملو comme entrée، بصح en même temps لازم يكون مع الوقت هذاك اللي يصرى يكون عندي معلومات اخرى، كيما هذا la zone تاع البارح كان يطيح معاها لهنا la zone، rejection من la zone، تسمى من ال value تاع البارح، en même temps تاع CPI، ال VWAP تاع CPI معها يزيد لي confident، نولي تطلع la confiance تاعي في شورت. من وين عندي لهنا ال value اللي خرج منها déjà، ونشوف مع ال VWAP تاع PPI تاع اليوم اللي قلنا، هذا هو غير مثال، ماشي هو يعطيني دلالة برك، ولا نقدر نخدم بهم target. هو les targets نخدمو ب les zones. هذا شو قلت نهضر لكم عليه الامر هذا كي تولهت له. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. المهم الشيء هذا ديروا VWAP، anchored VWAP. عادي، واش عندنا له؟ TD anchor، TD anchor VWAP، TD anchor VWAP. وقت ال news على 8:30، لصقوه كيما درت هذا له، cliquer الشمعة تاع 8:30، حطو. تقدر تفاصي les standard deviation كيما تقدر تخليه، ما يهمش، وتشوف اش قاعد يصرى. المهم خاوتي، هذا وش عندي اليوم. انتهلاو في رواحكم، bon trading day، bon PPI.